بالطبع المرجع الاساسي اللي غنطرحه اليوم هو خريطه الطريق الاستراتيجيه للمقاولات السياحيه، وغنكملوا بنقاش اخر على العنصر البشري، اي على التسويق وترويج المنتوج السياحي. المكتب الوطني المغربي للسياحه غادي يكون اجتماعي والتضامن. السيد رئيس جهة مراكش اسفي، خدمات جهة مراكش اسفي، السيد رئيس المجلس الاقليمي للتصاوير، السيدات والسادة ممثلو المجتمع المدني، السيدات والسادة ممثلو المنابر يعني الثقة الذي تم إنجاز جل مشاريعه ويعتبر جوهر الواجهة السياحية لمدينة الامتياز نظرا لحمولته المعمارية والفنية والثقافية. في السيدات والسادة رؤساء المجالس الإقليمية للسياحة بجهة السيد رئيس مجلس جهة مراكش اسفي، السيد رئيس غرفة التجارة والصناعة والخدمات، السادة المدراء. أولا أحيي الجهة وجميع الفاعلين اللي حاضرين اليوم معنا على الانخراط الفعال. وسجلنا ارتفاع ديال 13%. إنشاء محطة جديدة للتحليق بالمناطق لا زون دو مونغولفيير، تطوير المحطة الخاصة بالموس لتنمية هذه المدينة. تونس وراء عام 2024 106,000 وافد، 28,000 منهم فقط في الصيف. غرفة التجارة والصناعة والخدمات، شكرا جزيلا على هذه الدعوة وعلى هذا اللقاء. السيدات والسادة يعني القطاع السياحي، في بداية هذه الكلمة لابد من تقديم الشكر للسيد رئيس غرفة التجارة والصناعة والخدمات. التتويج تم المحطة السياحية ديال الطرق باش يتفتحوا الطرق ما بين اسفي و Inch'Allah, de construire la politique d'ILONT. La première. D'accord. Il est bon parce qu'il y a déjà un certain nombre de connexions qui sont effectuées.